بسم الله الرحمن الرحيم. الأخوة والأخوات، مرحبا بكم مجددا في تعاونية آل وراء تربية الأرانب وإنتاج الأزولة. كما كتشوفوا الإخوان والأخوات، اللهم بارك، هذه السلعة ديال زبراو كتوبات، اللهم بارك، شي حاجة مليحة. كما كنذكركم الإخوان، يعني جميع السلالات متوفرة إن شاء الله وجميع الأعمار. غنوري لكم إن شاء الله جميع السلالات في هذا الفيديو. بالنسبة لهذه السلالة الإخوان، كتميز بأنها كتبيض بزاف، والحجم ديال البيض ديالها يعني كيكون كبير، اللهم بارك. كم يعني هذاك نيت اللي كتقداو في السوق، في les supermarchés ولا يعني عند المحلات التجارية، هذا النوع ديال السلالة هي اللي كدير داك البيض، اللهم بارك. سلعة مزيانة، وان شاء الله نوري لكم الازابرون الكبيرة الاخوان، والاسترالوب وخليط السلالات، فيهم الذهبي فيهم فضي، باش تشوفوا كلشي ان شاء الله. واللي بغى شي حاجة راه انا غندير يعني رقم الهاتف في la description، وفي نفس الوقت راه غنديرو في فيديو ان شاء الله. اللهم بارك الاخوان والاخوات. هو الفيومي الذهبي الفضي خلط هنا التوبات والفراج العمراء الاخوان، اللهم بارك. كما كتشوفوا راس العنقيه، اللهم بارك. الحمد لله على هذا الخير. واش كما شفتوا الكريشات ديالهم تبارك الله راه شبعانين، يعني شي حاجة مزيانه. وراه الاخوان ولا بدا يكون واحد المسرح بحال هكا، بدا لي شي شبكة باش ما يدخلوش الطيور، وتكون عندهم شي مساحة بحال هكا دابا، وشي espace فين يباتوا، فين يعني يكون عندهم البلاصة فين يعني كيكونوا في الليل، وفين يكونوا بالنهار. عاوتاني هذا المسرح راه مزيان ليهم، الضرب ليهم يعني الضرب فيهم الشمس، وفي نفس الوقت يعني يلقاو التراب، فهمتيني. هذا ما كان الاخوان والاخوات، اللهم يسر. هاد السلعة راه تبارك الله راه 3 شهور 3 شهور واكثر. اللي بغى شي حاجة مرحبا الاخوان والاخوات، اوري لكم ان شاء الله مازال خليط السلالات الكبير والازابراون والاسترالوب. هو الاخوان اللهم بارك، هما التوكات والفراج دابا واصلين على الانتاجية، وكاينين فيهم اللي كينتجو سلعه مزيان، اللهم بارك. شفتوا، وهنا كما شفتوا راه مقسوم، يعني هاد l'espace راه مقسوم في الداخل، في نفس الوقت يعني قسمنا على برا، كل espace كيدار ليه ال filet ديالو في الفوق وفي الجناب، على حسب انه يعني يكونوا معزولين، حيت ما يمكنش ليك تخلط كلشي، كل اعمر بوحدو، اللهم بارك. هذا ما كان الاخوان، اللهم يسر ولا تعسر. ان شاء الله راه نوري لكم مازال كما قلت لكم الاسترالوب والازابرون الكبير، اللهم بارك الاخوان. ها هي الازابرون الكبيرة، هادي باقا ليها شوية باش تبقى تبيض، وهو الاسترالوب، اللهم بارك. هما الاخوان الانتوات ديال الازابراون. السلعة اللي وريت لكم في الاول الاخوان راها صغيرة، هي ديال الازابراون، ها كيفاش كتكون اللهم بارك ملي كتكون كبيرة. وراه هي سلالة ماشي بحال الفيومي ولا يعني خليط السلالات، هي مهادنه بزاف، يعني كما كنقولوا هادية بحالها بحال الاسترالوب، بحال الكروازي تقريبا، غير الفرق ما بين انها ما بينها وبين الكروازي هي انها سلالة بيضاء. هذا ما كان الاخوان، اللهم بارك. ومرحبا بكم الاخوان في ال coopérative ديال اهل وراره. وبالنسبة للارقام الهواتف فهما 0622 33 45 هاتف امين المال، و 06 18 05 36 46 هاتف رئيس التعاونية، اللهم بارك. وحنا راه ما كنبخلوش عليكم الاخوان، اللي بغى شي حاجة حنا راه الاشارة ان شاء الله، ونتمنى لكم حياة سعيدة. وجميع المشاريع ديالكم تكونوا مزيانه، وحتى نتوما تكونوا في صحة جيده، اللهم بارك. ونهاركم مبروك. واللي يحب شي حاجة ولا اي استفسار، راه حنا راه الاشارة ان شاء الله يتواصل معنا.